partenaire de votre sécurité routière. الدوسي كما كلنا رحد مع جاتا سيغونس، كلنا رحد يجينا شكون يفسر لنا، ولا ساعات نعرفوا حاجات ما كناش نعرفوهم، ساعات حاجات فاهمينهم بالغلط. بحضرنا اليوم السي رمزي الخميري. اهلا وسهلا. مرحبا. صافا الحمد لله. اسيغي جوك باهي بيان اسيغي بيان كادغي فول اتش دي امورك واضحه. باهي علاش باش تحكي لنا اليوم؟ اليوم موعد جديد مع الجاتا اسيغونس باش نحكيو على الاسيستونس فواياج. الاسيستونس فواياج شكون يعملها ساعه هذا؟ اللي ديما يسافروا ولا اي عبد؟ لا اي واحد جاته لوكازيون دو فواياجي، سفر في توريستيك ولا بروفيسيونيل ولا عنده اون اسيرونس فواياج، اون اسيستونس بلوتو فواياج تحميه من كل المخاطر اللي تحصل له البراء. هذا يعملوها الناس الكل ولا ما يعملوهاش الناس الكل ولا كيفاش؟ لا الناس الكل اللي اي واحد مدعو باش يسافر ما عندنا حتى ريستريكسيون، اي واحد باش يسافر يلتجأ لاي لاسيرونس جات اسيرونس باش تعمل له اون اسيستونس فواياج، كو سو سوا يخدم ما يخدمش في نطاق فيزا دو فواياج. واحنا ما نحبوش ان فيت نحصروها كان في لوبتونسيون دو فيزا دو فواياج. اي واحد باش يسافر لازم يخمم في روحه هو على ليترونجي شنو انواع الحاجات اللي تجيه دون مانيير امبريفو واللي يستحق اون اسيستونس. فسر لي انا ساعه هكا بكل بساطه باش نجم تنفعني انا كي نعمل اسيرونس فواياج. برشا حاجات مثلا انت سافرت لا قدر الله جرات لك ان اكسيدون، حاجه ما كنتش توقعها، استحقيت فلوس، استحقيت اون اسيستونس ميديكال، فو نافي كا كونتاكتي لاسيستور نتاعك اللي هو جات اسيرونس ويبعثك للطبيب، يبعثك ينجم حتى الكلينيك لا بلو بروش اللي انت فين موجود فيها نامبورت كال اندروا دون لو موند، وينجم يبعث لك حتى طبيب لا وفوزيت اذا كان تستحق الامر. هذه اون اسيستونس ميديكال. نجم زاد واحد كيسافر ينجم يضيع فلوسه، وتعرف انت كي واحد يسافر عنده ان بودجي، دونك الجات اسيرونس خمت باش البودجي هذاك ما يتمسش، نجم تعطيه اون افونس اون افونس باش ينجم يصرف بها، وبعديك كي يرجعها بيان سور. ينجم زاد واحد لا قدر الله سافر وفي الايروبور ضيع الباجاج نتاعو، دونك تضييع الباجاج ولا كو سو سوا في الايروبور في البي او الى فواياجي ولا في الرجوع نتاعو، الباجاج اللي ضاع كله نجموا نرجعوا كوا القيمه نتاعو. بالحق هذه حتى وكي تسرق الباجاج. انا قلت كي تسرق الباجاج ولا يضيع. والله ندمت اللي ما عملتش جاتا سيرونس. سمير انا بس يغزل لي ويضحك، كارني عملت جاتا سيرونس قبل الفواياج الاخر. اي شنو وثم برشا حاجات اخرين. مثلا واحد سافر في بلاد وما يعرفش الريغلومونتاسيون تاعها، ما يعرفش شنو القوانين تاعها، وعمل اون انفراكسيون، حاجه اللي دون مانيير انفولونتير غير قانونيه في بلاد اخرى اللي تتطلب اون بورسويت جوديسيير. احنا الجات اسيرونس نجم تعطيه اون سيغتين اسيستونس جوريديك، نجم حتى توكل له افوكا، نجم كان ثمك البلاد هذيك تعمل اون كوسيون بينال على خاطر تحبس ولا اي حاجه، هذا كل اللي كوفير بار جات اسيرونس، تعطيه اون افونس بور كوفرير تو سي فري لا. والله انا الحقيقه هذوما ما كنتش نعرفهم، كنت ماشي في بالي معناها لاسيرونس جوست كي يمرض عبد ولا اكسيدون ولا حاجه لاسيرونس تعاون ولا تتكفل، اما هذه حكايه هو صحيح كلامك، هو اكثر حاجه تهم لو فواياجور هي صحته قبل كل شيء. دونك لو بروميير افونتاج دو سو كونترا داسيستونس فواياج هي اللي تقف معاه باش تتحمل له لي ديبونس ميديكال نتاعو الكل، بنجم حتى تاخذوا اون بريز ان شارج توتال دون اون كلينيك اون كا دوسبيتاليزاسيون. حتى واحد فينا ما يقول راني انا مانيش تجاري حتى شيء، ينجم يجيو حاجات اللي ما توقعتهمش. لي زيتيديون نجموا يعملوها هذه؟ بيان ايفيدامون لي زيتيديون خممنا فيهم. كي يسافر باش يقرا لو طون كيل سانستال يعمل اون اسيستونس فواياج كي بو aller jusqu'à un an، فهمتني، و لو طون دو فير اون اسيورونس اون فري اسيورونس دو سونتي لوكال في البلاد اللي هو يقرا فيها. سورتو خاطر نعرفوا ليتيديونات ديما في العام الاول كي يسافر يبدا كل شيء صعيب، يبدا مش صحيح شيء. صحيح هو يحب له 3 شهور 4 شهور باش يسانستال وباش يفهم البلاد هذيك كل. سورتو كما يحكيش اللغه لبرا ساعات يقعد اكثر من 3 شهور و6 شهور معناها ما لا قلت 3 شهور 6 شهور باش بور كيل سانستال في البلاد هذيك. احنا في 3 شهور 6 شهور نعاونوه بالكونترا داسيستونس فواياج وعملنا له ان تاريف سبيسيفيك اللي هو فهمتني باش لا قدر الله جاته اي حاجه. وتعرف البيدجي دو ليتيديون ماهوش حاجه كبيره معناها سورتو لبرا،
نرجع شويه للفري ميديكو. تعرف انت كونسلتاسيون لبرا تتكلف برشا. كان تعمل بتيت ريشيرش سور انترنت ولا تسال اي واحد يعيش لبرا يقول لك في بلاد مثلا سويسرا كونسلتاسيون 100 اورو نجم توصل 100 اورو شي ان جينيراليست. انا عملت بتيت ريشيرش في امريكا سامبل بيلان نجم يوصل 1700 دولار. هذا كل يخرج على نطاق البودجي نتاع الفواياجور. دونك دوكو il a besoin d'une certaine assistance باش ما يصرفش اكثر من اللي هو توقعه. باهي ياسر معناها اتيديون ولا ماشي توريزم ولا واحد ماشي في نطاق خدمته زاده ميسيون دافير ميسيون بروفيسيونيل. ثم شركات اللي الخدمه نتاعها يسافروا برشا دونك ils ont toujours besoin d'une assistance pendant leur voyage. بالله توا باش نسالك انا نعرفش ماناش محضرين السؤال هذايا ما يسالش تبعني واحده واحده بالامبرياج كما نقولوا في البرنامج هذا. غاليه الاسيستونس فواياج؟ با دو تو. قداش مثلا يعني اعطيني فكره شويه على سؤال. اون سيمين ما تفوتش 19 دينار تو كومبري. صلي على النبي يا راجل. quelqu'un qui veut voyager et passe un séjour. 20 دينار نحن مش 19. قولوا 20 دينار. 20 دينار صح كيفاه باش يسافر ويبدا l'esprit tranquille. احنا لو سلوغان اللي عندنا سي voyager avec l'esprit tranquille معناها ما يخمم في حتى سوسي. معناها هذا هو اللي حكيناه الكل هي 20 دينار اللي حكينا. pour une personne. oui. الواحد بركه معناها حتى كان يخرجوا عائله معناها نجموا الكل يعملوا هو وعائلته ils sont tous assurés. ثم برشا عباد تقول لك انا عندي بيبي عمره جمعه ولا جمعتين ولا حتى شهر زعما مسوقر ايبا ملي عمره نهار احنا اون لو برون شارج et les considéré comme un assuré. هو وصغاره ومرته toute la famille qui part en voyage كلها مسوقره عنا. والله كنت نتصورها فوق ال 100 اقل شيء الجمعه هنا. pour une famille اعمل حسابك انت 19 في الاربعه نقولوا ماكسيموم 80 دينار. 80 دينار معناها عائله كل تجي بريسك فرد هم والتمبري نتاع السفر 60000 التمبري نتاع السفر معناها. شنو اخر نجموا نعرفوه على الكونترات هذايا؟ يمكن انا بيدي ما سالتش عليه خاطر ما نعرفش. هو كما قلت لك اهم حاجه هي الصحه نتاع العبد اللي يسافر ولا لا قدر الله جاتو اي حاجه ناخذوه اون شارج ونجم في بقعه مثلا ما فيهاش حتى سنتر ميديكال نبعثوا له حتى دي مويان دو ترانسبور ميديكاليزي دي زامبولانس ميم يجيو دي كا او اون ا بيزوان دان هيليكوبتر اوسي ميديكاليزي اللي يهزوا اقرب سنتر كلينيك ولا اكثر. ثم زاد وقت اللي يسافر ويتيح مثلا يلطم مالاد ولا اكسيدونتي ومعاه عائلته احنا نتكفلوا زاد برجوع عائلته لتونس ولا تمشي معاه لك البقعه اللي هزينا فيها بوغ اتر معناها اوسبيتاليزي. ينجم زاد يسافر وحده الى بيزوان دو لا فيزيت دان بروش اذا كان باش تطول لوسبيتاليزاسيون تاعو احنا نتكفلوا بالفيزيت دو بروش اللي هو نهزوه على حساب الكات اسيورونس. لا قدر الله يحب يرجع قبل وقته خاطر ساعات كي واحد يسافر الفواياج بتاعه في بيريود محدده ينجم يرجع قبل البيي ما توفى دونك الى دي شارج سوبليمونتير اذا كان باش يقص على الفواياج. احنا نكفلوا بك اللي شارج سوبليمونتير هذيك اذا كان لو روتور اللي انتيسيبي فهمتني. اذا كان لا قدر الله توفى نقولوا الله غالب او بير دي كا لكن الراباتريمون كي كوت شير اوسي هذاك زاد على حساب كات اسيورونس. لا قريتو حساب كل شيء معناها حتى باش نسالك انا سي بون انت هو هذاك علاش قلت لك الفواياج ليسبري ترانكيل إنا اوكان سوسي ما عنده حتى سوسي في مخه لا من ناحيه صحته ولا من ناحيه البودجي نتاعو مكتوب سورتو لي زاكسيدون ولي زاكسيدون ولي مالادي امبريفيزيبل اي حاجه غير متوقعه امبريفيزيبل. والله معناها بالحق غريبه انا كيفاش ما عملتش اسيرونس فواياج قبل معناها انا اللي طون توا باش كي تسافر ربي تخمم فيها يخمم في روحه. شنو اخر حاجه مازلنا نعرفوها معناها برشا نتصور يجيوكم عباد يبدا هو اصلا مش فاهم لاسيرونس فواياج. شنو تقول للعباد اللي ما همش فاهمين لاسيرونس فواياج علاش ضروريه باش يعملوها قبل ما يسافروا؟ علاش كيما قلت لك surtout sur le plan de la santé دوي غالي برشا لبرا ولي كونسلتاسيون لوسبيتاليزاسيون دونك واحد كيسافر عنده بودجي معين عنده اون الوكاسيون ما ينزلش يفوتها دونك لازم يخمم في اون اسيستانس باش نحيلوا من مخه المشاكل نتاع الفلوس. ثاني حاجه نقولوا له راهو باش تبدا بيان كوفير ولا سي تري امبورطون يلزم يهز يكلم لاسيستور نتاعو لي غات اسيورونس اللي هي موجوده بارتو دون لو موند في اي بقعه في العالم. ما يلزمش يصرف من عنده بعد كده يقول راني جات لي لا ننصحوه باش يهز التليفون ولا يبعث ميل تطورت لي موين دو كومونيكاسيون وفي وقتها immédiatement الغات اسيورونس ال ديبيش quelqu'un qui va venir en assistance. معناها مهما تكون البلاد اللي الواحد باش يسافر مهما يكون كيفاش يجي الغات اسيورونس ولا كيفاش يعمل باش يبدا يعرف النمر في البلاد هذيك ولا النمر ان فيت احنا نعطيوه اون كارت
اون كارت داسيستانس دوب ما يجي باش يعمل اسيستانس فواياج نعطيوه البطاقه هذه فيها اسمه واللقب وفيها نمر تليفون اللي باش يطلب به معناها نمر واحد انترناسيونال نمر واحد انترناسيونال يسوفي لا قدر جاتو حاجه يطلب النمر هذايا وهما ياخذوا يتكفلوا بكل شيء. يعطيك الصحة ويعطيها الصحة قاعدة سيرونس والله حاجة معناها تعمل كيف. يعطيك الصحة سي رمزي. عايشك. نورتنا خويا اليوم وبالرسمي معلومات أنا واحد الناس ما كنتش نعرفهم. يعطيك الصحة وكيف ما جديد رجع لنا خويا وانا ديجا تنجيك تري بروشينمون يمكن مرحبا بك نجيك وتنتفاهموا خويا. مرحبا بك خويا. كان هذا الدوسي لحد هذا.